تخيلوا حالكم مهددين بالخطر طول الوقت، بأي لحظة ممكن تفقدوا القدرة على المشي، الإبصار وحتى السمع. هذا الحال يوميا بيعيشوه الأشخاص المصابين بالتصلب المتعدد. الأعصاب كتير بتشبه الأسلاك الكهربائية، وظيفتها تنقل الإشارة من الدماغ لباقي أعضاء الجسم. خلينا نحكي شوي عن السلك الكهربائي. أسلاك الكهرباء بتيجي معزولة بمادة بلاستيكية عشان ما يصير شورت والكهرباء تمشي بشكل سليم. إذا إمنا المادة البلاستيكية عنه السلك ممكن يعمل شورت. وهذا الحال بالضبط بصير مع الأعصاب. الأعصاب معزولة بمادة دهنية اسمها المايلين، وإذا إمنا المايلين من حوالين العصب ممكن يصير خلل بالسيالات العصبية. الأشخاص المصابين بالتصلب المتعدد جهازهم المناعي لسبب غير مفهوم بصير يهاجم مادة المايلين اللي بتغلف العصب، وهذا الشيء بيعمل تلف بالمادة هاي، وبالتالي خلل بنقل الإشارات العصبية. الأضرار الناتجة عن الهجمات هاي متفاوتة بشكل كتير كبير بين الأشخاص. بعض الأشخاص ممكن الهجمة تأثر على حركتهم وتعمل لهم شلل كامل، أو حتى فقدان لحاسة البصر بشكل كامل أو السمع. أشخاص آخرين لما يتعرضوا للهجمات بتعرضوا لنوع من التنميل الخفيف بالأطراف أو لعثمة بنطقهم لبعض الأحرف. وواحدة من أكبر المشاكل اللي بتواجه المرضى إنه جهازهم المناعي بقوم بالهجمات هاي بشكل عشوائي. بعض المرضى ممكن يتعرض لأكثر من هجمة خلال فترة زمنية كتير قصيرة، والبعض الآخر بكون في فارق زمني كتير كبير ممكن يوصل لعشرات السنين بين الهجمة والهجمة. وتحت التهديدات الكبيرة هاي الأشخاص المصابين بالتصلب المتعدد بيعيشوا بحالة خوف وقلق دائم. هذا الشيء بيأثر على نوعية حياتهم وحالتهم النفسية كمان. التصلب المتعدد أو التصلب اللويحي واحد من أمراض العصر حاليا، وآخذ بالانتشار بشكل كتير كبير. الفئة اللي بصيبها أكثر هذا المرض ما بين 18 و 45 سنة، وكمان بصيب السيدات بنسبة أعلى من الرجال ب3 أضعاف. المشكلة الحقيقية وراء هذا المرض إنه مش معروف السبب لإله. يمكن الخبر المنيح إنه أغلب الأشخاص اللي بيتعرضوا لهجمات قوية بعد فترة من الزمن جسمهم بيرجع بيصلح نفسه، وهذا الشيء بيخليهم يستعيدوا الوظائف اللي فقدوها بعد الهجمات. كثير في أشخاص تعرضوا لشلل كامل أو نصفي، وبعد فترة من الوقت مع العلاج الطبيعي وبعض العلاجات الثانية استعادوا قدرتهم على المشي. حاليا في بعض العلاجات اللي ممكن تأجل موعد الهجمات هاي وتحد من خطورتها. بعض الأبحاث الحديثة بتحكي إنه النظام الغذائي النباتي قادر كمان على تحسين نوعية حياة الأشخاص المصابين بالمرض هذا وتأخير موعد الهجمات، بس لغاية اللحظة هاي ما في علاج 100% لمرض التصلب المتعدد. التصلب المتعدد من أكثر الأمراض اللي عليها أبحاث حاليا ودراسات. يمكن في شوية خلافات بين الأطباء بنوعية العلاج وكيفية الخطة العلاجية للمرضى، بس الشيء اللي الكل متفق عليه اللي هو الحالة النفسية للمرضى. الأشخاص المصابين بالتصلب المتعدد عايشين كل لحظة من حياتهم زي كأنهم بحرب، ما بيقدروا يضعفوا أو يستسلموا للحظة واحدة. إذا استسلموا معناته نهايتهم. زي جندي عارض المعركة عم بحارب لأجل وطنه، ما في قدامه غير حل واحد، إنه يحارب بكل شجاعة وبسالة ليحافظ على وطنه. هاي رسالة مني لكل الأشخاص المصابين بالتصلب المتعدد. مش لازم تضعفوا ولا تستسلموا، ولازم تعرفوا إنه إحنا معكم وبنساندكم، والأهم لازم تعرفوا إنه إحنا بنستمد قوتنا منكم.